السلام عليكم mes chers élèves, كلشي مزيان بخير كلشي هاني. اسمحوا لي. ان شاء الله يلا اول كور هذا في الميكانيك سي لي لوا دو نيوتن ياك. هنا لي لوا دو نيوتن يعني سوفون اون يوتيليز هاد لي لوا بور étudier اش فاش كتكون عندنا موفمون ياك sur soit un plan horizontal incliné et parfois vertical يعني في n'importe quelle orientation on peut utiliser هاد les lois متفقين. souvent on utilise la deuxième loi de Newton علاش اللي هو اللوا le responsable à l'étude ديالاش على un objet en mouvement متفقين. alors نبداو بهاد la loi يعني avant d'expliquer les trois types de lois متفقين. la première loi, la deuxième et la troisième ياك. il y a شي حوايج les très importants باش تعرفوهم ou bien comme rappel هما ديجا كنتو دايرينهم ياك سوا في دوزيام اني ولا تروازيام اني كوليج وخدمتو بهم بالبروميير اني ليسي وحتى بروميير اني بكالوريا ودابا خاص كوم رابيل ليهم باش نبداو بهم في دوزيام اني ان شاء الله بكالوريا. الوغ هاد لي لوا ماشي كلشي هاد سميتو هاد لا بارتي ماشي كلشي عنده فيها مشكل مي الا عنده فيها مشكل غادي ندير لها ان رابيل حيت هي اش نقولوا بحال هي ليليمون اسونسيال باش حتى في لي بروجيكسيون ديال لي فورس سور لي زاكس كتكون يعني مزيانه. الوغ الله يرضي عليك بالنسبه هنا غادي نبدا بالبريزونطاسيون دي فورس. هذه راه غير رابيل متفقين. راني كتبتها لك هذه غير رابيل واش متفقين ولا لا. alors souvent on utilise deux forces majeures اللي كنبقاو نخدموا بهم بزاف فاش سيرتو في لو بروميير كور اش كنديرو اون يوتيلي اش دي موفمون سور دي بلان سوا كيكون ان بلان اوريزونتال ou bien incliné. المهم كاينين لي بلان اي توجور كاين عندنا واحد لو بوا حيت شاك اوبجي ياك الى اون ماس وفين ما كيكون شي اوبجي عنده ماس لا تير il s'exerce toujours sur هاد لي اوبجي une force وهاد لا فورس exercée par la terre هي لو بوا كنقولوا لو بوا دي كور ou bien le poids d'un objet متفقين. وكاينه لا رياكسيون دي بلان. alors d'abord on va commencer par le poids P متفقين. alors le poids P normalement parmi les caractéristiques ديال le poids ياك généralement on a 4 caractéristiques كتكون عندنا. alors نجبدوا هاد لي caractéristiques حتى هما comme rappel. de P ياك كاينه le point d'application كنعرفوا بان toujours le poids شنو c'est une force à distance. qu'est-ce que ça veut dire à distance يعني ديما لا تير كتامباكتي على واحد لوبجي واخا كتكون بيناتهم واحد لا ديستانس متفقين. الوغ كنقولوا هذه فورس ا ديستانس واخا بعيد منها كتقدر اشنو تاتيري عندها. الوغ وبالنسبه تو لي فورس toutes les forces à distance اش كتكون لو بوين دابليكاسيون في لو سونتر دو سيستيم اللي هي كنسميها لو سونتر دو غرافيتي ou bien centre d'inertie G اللي هو لو بوين جي متفقين. من وراها كتكون عندنا لا ديريكسيون كيفاش كتاتيري لا تير لوبجي ديما كتجرو دين مانيير فيرتيكال كتجرو من الفوق لتحت متفقين. هذا لو سونس مي لا ديريكسيون هو لا فيرتيكال كي باس توجور باغ جي حيت الا قلنا غير الفيرتيكال il y a plusieurs verticaux ولكن اين واحد فيهم سي الفيرتيكال كي باس باغ جي متفقين. الوغ هنا اش نكتبوا لا فيرتيكال
qui passe par le point G. Z, le sens. ديما لا تيغ شاك اوبجي انا غنطلق هاد السيلو غيطيح. علاش ما طلعش الفوق؟ حيت نورمالمون جي ديما اش كتيكزيرسي واحد لا فورس اش كدير اللي كتاتيوري ديما لوبجي فيغ لو با، ما عمر ما غادي تجرو الفوق صافي، لان كتجرو الارض والارض فين كاينه لتحت، الوغ ديما كتاتيوري فيغ لو با. يعني لو سونس دو بوين جي ياك من جي غادي تهبط فيغ لو با. وكاين اللي غادي يقدر يقول ياك من لو هو vers le bas. J'apprends du haut vers le bas. Et qu'est-ce que l'intensité? L'intensité. Yeah. L'intensité, il y a un équipement yeah, qui nous permet de mesurer de l'intensité des forces اللي هو كنسميوه دينامومتر. شافين يعني اش كنسميوه l'équipement de mesure اش كيتسمى دينامومتر. ياك et la formule P est égale M fois G. P, c'est le poids, c'est une force. L'intensité du poids, toujours en newton. M, c'est la masse. C'est la masse. En kilogrammes. Et G, il y a la constante de gravité. L'intensité de gravité. كتكون بالنيوتن بار كيلوغرام ياك او بيان بالمتر بار سكوند كاري. ابخي غادي نعرفوا علاش قلنا متر بار سكوند كاري. متفقين؟ الوغ هادو هما لي كاركتيرستيك ديال البوا بي توجور كتبقى عندهم لي ميم كاركتيرستيك، ونقدروا نكالكوليو بي دابخي ام فوا جي. جي توجور كتكون كونستانت، كتكون باغمي لي دوني، سوا كتكون 9.8 9.81 بارفوا كيعطيوها لينا 10. الوغ لا ماس كتكون هي لا ماس ديال لوبجي و بيان دي سيستيم، كنضربو ام فوا جي كنلقاو بي، و بي توجور اون نيوتن. متفقين؟ توت لي فورس اش كتكون لانتونسيتي ديالهم ياك، و بيان كنقولوا لا نورم و بيان المودول ياك كيكون اون نيوتن. متفقين ولا لا؟ الوغ دابا ندوزو للريبريزونطاسيون. Comment on peut représenter la force P? Premier cas, on prend H. Le plan qui veut dire un plan horizontal. Très bien. Un objet S, le sens toujours du A vers B, du A vers B. Alors, là, nous représenter P. Pour représenter P, nous respecter les caractéristiques. Le point d'application le centre d'inertie G. Le centre d'inertie G هو اللي كيكون au milieu. يعني تقدر تراسي بحال هكا واحد الكوا وسط السوليد، وهاد لو بوين دانترسيكسيون ديال هاد لي دو ياك مورسو اش كنقولوا هادي هي جي. الوغ قلنا لا ديريكسيون، شنو لا ديريكسيون؟ هو لا فيرتيكال كي باس باغ لو بوين جي. ياك قلنا فيرتيكال كي باس، ها الفيرتيكال، ولكن اين فيرتيكال كاينين قلنا بليزيور. هذا اكزاكتومون هذا اللي يدوز ليا من جي ياك، اي لو سونس دي جي فيغ لو با، يعني يبدا من جي de la envers من جي وتمشي vers le bas. Alors هذه هي الريبريزونطاسيون ديال بي. وبور كالكولي لانتونسيتي راه سوا كتكون دوني ولا اون في اش ام فوا جي، البرودوي دو ام فوا جي. متفقين؟ الوغ هذه بي، شوف بي كيفاش دايره،
perpendiculaire مع le plan horizontal. متفقين؟ C'est très bien. Alors, deuxième cas. ياك par exemple c'est مثلا اش نديرو نانفيرسيو هاد لو سونس، يعني خدينا في لو سونس كونترير، خدينا الموفمون في لو سونس كونترير. واش الا قلبنا لو سونس واش غادي امباكتي على سميتو البروجيكسيون دو بي؟ بيان سور نو. متفقين؟ حيت ديما بي ما عندهاش علاقه بلو سونس، شنو عندها علاقه بلا فورس اكزيرسي باغ لا تير. متفقين؟ قلنا ديما كتبدا من جي وكتكون فيرتيكال، مي لو سونس ديالها كيكون فيغ لو با. متفقين؟ الوغ نشوفو لو بلون انكليني. Sinon, il y a deux sens, deux plans, pardon, plan horizontal et un autre plan, plan incliné. Alors, et l'objet, l'angle, alpha, entre le plan horizontal et le plan incliné, et bien sûr, l'objet, il se glisse sur le plan incliné. C'est bon? A vers B. Le sens du mouvement, voilà le sens du mouvement. Alors, maintenant, on s'intéresse par le poids P, يعني la force P. أنا ما غاديش نشوف دابا R ولا شي دي فورس اخرين، غادي نشوف غير بي. متفقين؟ الوغ نشوفو بي عاداش نشوفو دي فورس اخرين. الوغ غنشوفو دابا جي توجور قلنا هو الميليو دي سيستيم، فوالا ها هي جي. متفقين؟ لو بوين دابليكاسيون. و بي منين كتبدا؟ قلنا من جي وكتكون فيرتيكال و il passe par G. فوالا ها الفيرتيكال الله يرضي عليك، فيت اتونسيون، ها الفيرتيكال كما كنشوفو حنا الفيرتيكال صافو دير هو البيربونديكولار مع لو بلون اوريزونتال. متفقين؟ الفيرتيكال ما كنشوفش هذا، كاين اللي كيقول لي هذا لا سي ما كنشوفش البيربونديكولار مع لو بلون انكليني. الفيرتيكال اللي هو البيربونديكولار مع لو بلون اوريزونتال. فيت اتونسيون الله يرضي عليك. الوغ اي لو سونس دي جي فيغ لو با، يعني نبداو من جي، قلنا هادي سي بوين جي سي لو بوين جي فيغ le bas. C'est très bien. علاش توجور بي فيغ لو با؟ حيت اكزيرسي باغ لا تيغ، ولا تيغ ديما هي اللي كتكون في لو نيفو با، يعني ديما كتجر عندها، ما عمرك ما غادي تجر الدفع الفوق. متفقين؟ الوغ هادي سي لو دوزيام كا. سيبوزون نقلب لو سونس، شنو وقع؟ كا نيميرو 3 هذا بلون اوريزون طال. Plan incliné. Angle alpha. Objet S. Le sens vers le haut. هذا خدينا vers le bas. Là ناخدو le sens vers le haut. Le point, l'objet, elle a fait son départ من H, من A, elle va vers B, le point B. Très bien. Alors, toujours pour représenter P, كنمشي كنقلب على le point G, c'est toujours هي le milieu de l'objet. La direction, c'est la verticale qui passe par G. Voilà. Ça veut dire هو le perpendiculaire au plan horizontal. Et le sens toujours du G vers le bas. متفقين؟ الوغ ديما الله يرضي عليك عقل على هذه هي بي. متفقين؟ هادي سي بوغ اش بالنسبه فاش تكون عندنا موفمون سور دي بلون. متفقين؟ الوغ غنشوفو كاتريام كا اللي هي ان شاء الله غنشوفوها فاش نوصلوا يعني لي سيستيم اوسيلون.
متفقين؟ يقدر يكون عندي ان اوبجي سسبوندو، متفقين؟ سوا في اون باغ ولا في ان فيل. ناخد واحد لابول، متفقين؟ لا بال، ياك اون بال، ياك هذا واحد لو فيل سيبور، متفقين؟ فين هي لا تيغ؟ لا تيغ سي توجور اون با، متفقين؟ الوغ الا بغينا نغوبريزونطيو جي سي توجور قلنا او ميليو، ياك؟ كيفاش كيكون لا ديريكسيون الفيرتيكال كي باس باغ جي، متفقين؟ لو سونس دو جي فيغ لو با، متفقين؟ الوغ ديما بي شوف راه كتبقى ديما بي فيرتيكال، متفقين؟ عمرها ما غادي نشوفها انكليني ولا اوريزونتال ولا السونس ديالها باغ اكزومبل فيرتيكال فيغ لو هو، ديما فيغ لو با، فيرتيكال فيغ لو با. سي كلير؟ Alors, on continue. Donc هنا ياك دزنا الرياكسيون دي بلون. هنا كاينين رياكسيون دو بلون فيها تاهي دو تيب، سوا كتكون رياكسيون ياك يعني موفمون سور ان بلون سون فروتمون، سون فروتمون يعني اش كيقولك؟ كيقولك لي فروتمون ils sont négligeables ولا ياك نول ولا. الوغ ديما يعني الموفمون كاينه سون فروتمون ou bien avec frottement. خاصني ديما فاش كتكون عندي شي اكزرسيس خاصني نعرف انا واش في الموفمون واش عندي سون ولا افيك فروتمون. فاش كنقدر نديفيني فينا هو هنا علاش منكب في هاد لي دو صافي، يعني كشف في البروجيكسيون ديالي وفي يعني في لوتيد ديالي كنكون الاز وعارف راسي فين غادي، ياك؟ الوغ اون كومونس باش الرياكسيون دي بلون، الرياكسيون دي بلون سون فروتمون. ياك ناخدو فيها شي un premier cas, un plan horizontal AB, un système S, sens de mouvement de A vers B. C'est bon? Alors pour représenter P, ديما كنمشي للميليو ياك. علاش؟ لأن la force exercée par la Terre c'est une force à distance، يعني كتامباكتي فاش في لو سونتر d'inertie ديال ان سيستيم، وكتكون ديما لا ديريكسيون قلنا فيرتيكال ياك باس باغ جي اي لو سونس فيغ لو با. واخا مزيان. دابا نشوفو ار شنو هي؟ سي اون فورس ياك اكزرسي باغ اش باغ لو بلون، حيت لو بلون اش كيدير ها هو بحال دابا هاد لو ستيلو، اليد ديالي هذا الستيلو يعني راك كتيكزرسي عليه واحد لا فورس، الا حيدت اليد ديالي غادي يطيح الستيلو. واش متفقين؟ الوغ شوف، الوغ غنحيد اليد ديالي غيطيح الستيلو. واش متفقين ولا لا؟ الوغ هنا اش كدير؟ الوغ هاد لا رياكسيون دو بلون ماشي فورس ا ديستانس، كنسموها فورس دو كونتاكت، متفقين؟ لي فورس دو كونتاكت كاينين سوا لوكاليزي سوا ريبارتي. لوكاليزي سافو دير الكونتاكت كيوقع في بوين، و لوكاليزي الكونتاكت في بوين، و ريبارتي كيكون الكونتاكت فاش في واحد السيرفاس. باغ اكزومبل دابا بحال هاد لا طابل مع هاد الورقه اللي كنكتب فيها، الوغ يعني الطابله كتامباكتي على الورقه فاش في لا سيرفاس كامله، هادي كنسموها فورس ريبارتي. مي هنا ستيلو فاش كنكون كنكتب امباكت على الورقه فاش بوين وحده، ياك؟ هاهي مبيناش ليكم. الوغ الا شفتو هاهي كاينه واحد البوين هنا، الوغ هادي اش كنسميوها فورس لوكاليزي، متفقين؟ الوغ هنا فين كيوقع الكونتاكت في هاد السيرفاس كامله. انا ما يمكنش ليا نريبريزونطي الار في كلشي، كنمشي كناخد الميليو ديال هاد السيرفاس فين هو هذا. قلنا لو بلانش كيدير كيبوسي ديما لوبجي فين فيغ لو هو، يعني كي لو سونس ديال ار فين يكون فيغ لو هو، كتبدا من هاد الميليو وكتمشى فيغ لو هو، ياك؟ الوغ وديما فاش كيكون عندنا سون فروتمون ار كتكون بيربونديكولير مع لو بلون كي امباكت على لوبجي. اش قلت؟ ار بيربونديكولير
ياك بارابور لو بلون كي امباكت ديريكتومون سور لوبجي. شكون هو هنا اللي كي امباكت على لوبجي؟ هو لوبجي اس. شكون هو لو بلون اوريزونتال، يعني غادي تكون بيربونديكولير مع لو بلون اوريزونتال. متفقين؟ بلون اوريزونتال. سي بون. سيبوزون بان لو سونس ما كانش من ا ل بي، كان من بي ل ا. واش غادي امباكتي على الار؟ لا، ار سون فروتمون ديما كتمشي كتقلب على لو بلون اللي كامباكتي على لوبجي وكديرها بيربونديكولار معاه. سي بون. ياك غناخدو الدوزيام كا، لو بلون انكليني. ناخدو ان بلون انكليني، نقول الفا، بلون هوريزونتال، ياك et plan incliné. C'est bon? Alors voilà objet S, le sens ناخدو من A vers B. alors ياك comme rappel شنو قلنا؟ R perpendiculaire مع le plan qui impacte على l'objet S. هنا شكون هو البلون اللي كي امباكت على الاس؟ واش لو بلون هوريزونتال ولا انكليني؟ ها نتوما كيف تشوف اس راه فين كاين فوق لو بلون انكليني، يعني هو اللي كي امباكت عليه. الوغ هنا كيفاش تكون ار قلنا في البلون دو في السيرفاس دو كونتاكت هي هادي، كناخذوا غير الميليو ديالها. وكيفاش كي تكون ار مع لو بلون؟ قلنا بيربونديكولار. الوغ غتكون بيربونديكولار مع لو بلون انكليني. واش بيربونديكولار مع لو بلون هوريزونتال؟ لا، حيت الانكليني كي امباكت ياك على لوبجي، يعني كتكون ار بيربونديكولار مع لو بلون انكليني. واش متفقين ولا لا؟ وهنا قلنا ار بيربونديكولار مع البلون هوريزونتال حيت هو اللي كي امباكت عليها. الوغ هنا كيفاش دايره بيربونديكولار مع البلون انكليني حيت هو اللي كي امباكتي على لوبجي. متفقين؟ الوغ هادي في لو كا سون فروتمون. هنا سيبوزو عاوتاني نقلب لو سونس. لو سونس قلنا من ا ل بي، نديرو لو سونس من بي ل ا. واش كي امباكتي على الريبريزونطاسيون ديال ار؟ لا، ار ما عندهاش علاقه بلو سونس. واش متفقين؟ ما عندهاش علاقه بلو سونس فاش في لو سون فروتمون. الوغ فاش نمشيو نديرو افيك فروتمون نشوفو كيفاش تولي ار. متفقين؟ الوغ افيك فروتمون. سي بون. حتى ناخدو فيها ياك. الوغ ا بي، فوالا لو سونس دو موفمون ياك. لوبجي اس، سي بون. قلنا هادي هي السيرفاس دو كونتاكت ديال اش ديال لوبجي مع لو بلون. فوالا نورمالمون قلنا في سون فروتمون توجور ار بيربونديكولار مع لو بلون كي امباكت على لوبجي، يعني خصها تكون بحال هكا ياك. مي نو، افيك فروتمون لي فروتمون اش كيديروا؟ هما بحال شكل سيستيم دو فريناج. سيستيم دو فريناج اش كيدير؟ كيبغي يغالونتي الموفمون. متفقين؟ ينقص من لا فيتاس. الوغ باش نتا تنقص من لا فيتاس اش خاصك دير؟ خصها لا فورس تكون كونتر اش لو سونس. بحال يعني انت فاش كتبغي توقف شي واحد كتجرو فين، ولا شي اوبجي كتجرو في لو سونس كونترير بحال هكا ار. يعني كنقولوا الفروتمون، لي فروتمون ديما اش كيبغيو يديروا؟ كيغوطارديو الموفمون، يعني ديما كيمشيو كونتر لو سونس دو موفمون. ها لو سونس يعني ار ما كتبقاش بحال هكا، ار كتولي انكليني. ار كتولي ما كتبقاش هادي كيفاش دايره بيربونديكولار. الوغ كيفاش كتولي انكليني؟ فين؟ في لو سونس كونترير دو موفمون. ها لو سونس شي. الوغ ماشي هنا، ما كتوليش انكليني هنا. الوغ شوف لو سونس غادي هنا هي كتمشي العكس. الوغ ها هي غادي تولي ار، تولي هادي هي ار. الله يرضي عليك، شتا فين مشات؟ ها لو سونس هي بحال هي فين مشات، يعني بحال في لو سونس كونترير. الوغ فاش كتولي انكليني كتولي ار ياك. il se compose de deux composantes. هادي اللي كتبقى بيربونديكولار كنسميوها ار ان. متفقين؟ الوغ وكتولي وحده اخرى
طونجونسيال يعني كتمشي مع لو بلون، هادي كنسميوها سوا ار تي سوا اف. اش كنسميوها سوا ار تي سوا اف، متفقين؟ راه بحال بحال. هادي كنسميوها سوا لا طونجونسيال، ولا كنسميوها هي لا فورس دو فروتمون، متفقين؟ قلنا ار هنا اش كدير افيك فروتمون، كتولي انكليني في لو سونس كونترير دو موفمون، ياك؟ وفاش كتولي انكليني كنقسموها لاش في لو سونس كونترير بيان سور، وحده بيربونديكولير وحده طونجونسيال. لي بيربونديكولير كنسميوها ار ان، ولي طونجونسيال اش كنسميوها ار تي ولا اف، راه كيف كيف، متفقين؟ افيك هنا ها هي كتبوها، قلنا ار et se compose de H de Rn plus Rt ولا F، متفقين؟ ولا نقدر نكتب R راه هي Rn plus F، حيت شنو قلنا؟ قلنا راه Rt راه est égal F. سي بون. الوغ نعاود نسميهم ليكم باش تبقاو عاقلين عليهم. قلنا R اش كنسميوه؟ الرياكسيون دي بلون، نامبورت كيل بلون، سوا يقدر هنا بلون اوريزونتال سوا يقدر بلون انكليني، كنقولو دي بلون، ياك؟ ار ان كنسميوها لا كومبوزونت نورمال، يعني كتكون بيربونديكولير مع لو بلون. يعني هاهي نديرها لكم، ار ان اي توجور بيربونديكولير مع لو بلون، متفقين؟ اي ار تي اش كنسميوها؟ لا كومبوزونت طونجونسيال. سي بون. كتكون ديما مماسيه مي في لو سونس كونترير. شوف لو سونس الا كان هنا هي كتمشي هنا، وقلنا ار تي اف غير هما في السميات كيختلفوا. الا قلنا ار تي هي لا كومبوزونت طونجونسيال، ولا قلنا اف كنسميوها لا فورس دي فروتمون. سي بون. الوغ كنتمنى يكون هادشي تري كلير. فوالا. الوغ نشوفو الدوزيام كا، ياك؟ ان انفيرسيو لو سونس. ناخدو ا بي، مي ناخد هذا هو السونس، لوبجي يمشي من بي ا، ياك؟ ناخد هذا هو لوبجي اس، كيف كنقولو هادي هي السيرفاس دو كونتاكت. الوغ ار كتبدا من الوسط ديالها. نورمالمون في السون فروتمون كيفاش كانت؟ كتكون بيربونديكولير مع لو بلون اللي كي امباكت عليها اللي هو البلون اوريزونتال. مي فاش كيوليو لي فروتمون اش كيوقع الار؟ قلنا كتولي انكليني فين؟ هنا؟ لا، قلنا في لو سونس كونترير، يعني كتمشي بحال هكا. الوغ شكون هي هادي؟ هادي هي اللي ولات ار. مي شكون هي اللي بقات بيربونديكولير؟ قلنا اللي كتكون بيربونديكولير مع لو بلون هي ار ان. فوالا ار ان، متفقين؟ واش يعني ار؟ قلنا ار كتولي هي ار ان بلس ار تي، و بيان ار ان بلس اف، حيت ار تي هي اف. وشكون هي هاد ار تي ولا اف؟ كيفاش كيكونوا هما لي طونجونسيال وفين؟ في لو سونس كونترير، ار تي و بيان اف، وحده فيهم اللي كندير. سي بون. هادي سي بوغ اش لي بلون اوريزونتال. غنشوف لو بلون انكليني. متفقين؟ لو بلون انكليني الفا، ها هو البلون اوريزونتال، سي بون. هذا بلون انكليني. فوالا. هنا سي obligé de définir H le sens. خدينا le sens vers le bas، يعني le sens vers le bas ال P. قلنا R sans frottement كيفاش كتكون؟ ديما R هي كتعني ليا هي H force de contact. الكونتاكت باش ريبريزونتي كناخدو من الميليو واش كيكون vers le haut، ياك؟ قلنا sans frottement ديما كتكون R كيفاش دايره
perpendiculaire مع البلون اللي كيامباكت على لوبجي اللي هو لانكليني هنا. الوغ غتكون perpendiculaire معاه. فوالا. مي هنا شنو عندنا في لو كا ديال سون افيك فروتمون. الوغ افيك فروتمون قلنا توجور ار كيفاش كتولي انكليني في لو سونس كونترير، ياك انكليني في لو سونس كونترير او لو سونس فيغ لو با. الوغ هي ما كتمشيش مع لو سونس، كتمشي في لو سونس كونترير. الوغ كتولي هادي هي ار ان. شكون هي اللي كتولي perpendiculaire؟ سي ار ان، ياك قلنا ا غتولي هي هادي و لو بيربونديكولار هي ار ان. وهنا اش كتولي؟ شكون هي هادي؟ سي اف او بيان ار تي. سي بون. و توجور قلنا ار هي ار ان بلس ار تي. واش كنا ار هي الرياكسيون دي بلون، هو هاد التيتر اللي عندنا هنا، ياك ار ان هو الكومبوزونت نورمال، ار تي هي لا كومبوزونت طونجونسيال، و اف هي الفورس دو فروتمون. قلنا ار تي سي توجور هي اف. متفقين؟ الوغ كاتريام كا. شنو هي الكاتريام كا؟ Alors, on inverse le sens du mouvement, c'est l'angle alpha. On a le sens vers le haut. On a vers le bas. On a le plan horizontal, toujours. Le plan incliné. Et l'objet S. Voilà. ها ياك سيرفاس دو كونتاكت اي ار كتبدا من الميليو ديال السيرفاس دو كونتاكت. قلنا نديروها هي هادي، ولكن هنا عندنا افيك فروتمون. سون فروتمون توجور بيربونديكولار مع لو بلون اللي كيامباكت عليه اللي هو البلون انكليني. هنا قلنا ار كيفاش كتكون انكليني في لو سونس كونترير، لو سونس غادي فيغ لو، الوغ ار كتهبط لتحت، كتولي هادي هي ار. وشكون هي اللي كتبقى بيربونديكولار؟ كتولي هي ار ان. وحده كتولي طونجونسيال في لو سونس كونترير، شنو هي؟ سي اف ولا ار تي. متفقين؟ توجور قلنا ار هي ار ان بلس ار تي. سي بون ياك؟ قلنا ار هي ار ان بلس ار تي ou bien f. ياك؟ سي on disait h r l'intensité. l'intensité ou bien كنسميوها سي لا نورم ولا كنسميوها الموديل. اي وحده سمعتوها في هادو راه هي. متفقين؟ الوغ الا بغينا لانتونسيتي هادي سي لا فورس، مي هادي لانتونسيتي دو لا فورس، كنديرو الغاسين دو ار ان كاري بلس اف كاري. كنشوفو الفالور ديال ار ان كنديروها كاري، وكنديرو ديال اف حتى هي بلس اف كاري. متفقين؟ الا بغينا ار لانتونسيتي ديال الرياكسيون دي بلون سي الغاسين دو ار ان كاري بلس اف كاري. سي بون. الوغ هنا ياك continue. ياك on est encore فاش في الرياكسيون دي بلون R mais في لو كا ياك avec frottement. dans ce cas نشوفو ديجا هنا سمحوا لي حبسنا كاتريام كا. شنو حبسنا في l'intensité de l'intensité de R، يعني قلنا R c'est الغاسين كاري ديال Rn كاري بلس F كاري. دابا كاين واحد نوفو بارامتر ديجا حنا غير في لي رابيل ياك كنتو عرفتو، سي الكويفيسيون دو فروتمون. كويفيسيون دو فروتمون اللي هو كا. شكون هو هاد كا؟ كا كنقولو هو طونجونت دو في. قلنا كا هو الكويفيسيون دو فروتمون، مي في لونغل دو فروتمون. خصنا نعرف فين هي هاد لونغل دو فروتمون. متفقين؟ دونك مزيان غنمشيو قلنا نورمالو الا خدينا هذا هو لو سونس دو موفمون ار كتولي انكليني في لو سونس كونترير. شكون هي اللي كتكون بيربونديكولار؟ هي ار ان. شكون هي اللي كتكون انكليني في لو سونس كونترير؟ سي اف. الوغ نورمالمون سون فروتمون ياك
هنا اش قلنا سون فروتمون توجور ار كتكون بيربونديكولار مع لو بلون كي امباكتي على لوبجي. هاي شتي كيفاش كتكون ديما بيربونديكولار. متفقين؟ الا مشينا هنا اش نلقاوهم بيربونديكولار. متفقين؟ الوغ فاش كنمشي لي فروتمون ما كتبقاش بيربونديكولار، كتولي انكليني. الوغ كتولي انكليني بواحد لونغل. متفقين؟ كنسمو لونغل دو، بحال باغ اكزومبل لونغل دو ديفياسيون، يعني شنو كدور بواحد لونغل في، هادي هي اللي كنسميوها لونغل دو فروتمون. متفقين؟ برافو. شنو قلنا لونغل دو فروتمون؟ سي طونجون في. متفقين؟ وشنو هي لا طونجون؟ ديما كنقولوا لا طونجون هي لادجاسون، ياك، المقابل باردون لونفاس، ياك، على لادجاسون، ياك. شكون هو؟ الوغ المقابل ديال في، ياك، شكون هو في، هو هاد في. متفقين؟ الوغ شوف راه بريسك هادي هي هادي، دونك راه بريسك راه هي هادي. الوغ قلنا لونفاس اف على سوغ اش على لادجاسون المحادي ديالها. المحادي ديالها شكون هو؟ اغ ان. متفقين ولا لا؟ قلنا الطونجون شكون هي المقابل على المحادي، اون فاس على لادجاسون. هاي شكون هو المقابل؟ راه هو في، والمحادي سي اغ ان. طونجون في هي اف سوغ اغ ان، و بارفوا قلنا سوا كنقولو اف سوا كنقولو اغ تي على اغ ان. متفقين؟ الوغ شنو قلنا؟ كا هو طونجون في، كا شنو هو؟ هو طونجون دو في اللي هو اف سوغ اغ ان. هذا سي لو كوفيسيون دو فروتمون، وفي سي لونغل دو فروتمون. برافو. الوغ نرجعو لونغل دو فروتمون. يلا قلنا بان شكون هي طونجون في؟ سي كا، ياك. الوغ الا بغيت نخرج في من طونجونت، ياك، اش كندخلو على؟ كندخلو على طونجونت موان زان. يعني اش كتولي؟ طونجونت موان زان، ياك، دو طونجونت في est égal طونجونت موان زان تدخل حتى على كا، طونجونت موان زان ديال من؟ ديال كا. طونجونت موان زان مع طونجونت كتمشي، اش تبقى لينا في؟ هي طونجونت موان زان دو كا. سيبوزون نديرو اكزومبل كو كا est égal 0,2. متفقين؟ الوغ في اش تساوي ليا؟ هي طونجونت موان زان دو 0,2. هذا راه غير اكزومبل، ماشي توجور كا هي 0,2. متفقين؟ الوغ كيفاش كنديروها في الكالكول؟ كنمشي للكالكول، ها هي الكالكول الله يرضي عليك، ياك، كنديرو شيفت، ياك، كنمشي كنقلب على الطونجونت. ها الطونجونت، شوف غنشوف الفوق الطونجونت شنو كاينه الطونجونت موان زان. انكليكي عليها، ها هي شوف هنا اش بانت ليا، ياك، في لافيشور طونجونت موان زان. غندخل 2,0,2، ياك، نفيرمي البارونتيز، ياك، اش غتولي؟ سي 11,3. الوغ شحال نلقاوها هنا؟ سي بريسك في، هي 11,3، ياك، دوغري بيان سور. علاش؟ حيت هنا عندي لونغل بالدوغري، ها هي دي. الوغ ديما الا بغينا طونجونت موان زان، ياك، كيفاش كنديرو شيفت بلس اش طونجونت، ياك، كتعطينا طونجونت موان زان. سي بون. الوغ هادي سي لا ياك بروميير بارتي لي ريبريزونطاسيون دي فورس. هاد عليكم، كنظن كلشي يكون واضح ومزيان. الوغ الا كان شي حاجه خليوها ليا في لي كومونتير، ولا اللي عنده نيميرو الواتساب ديالي يدوي معايا بار واتساب نشرح ليا شنو خاصو. الوغ بون كوراج.